فترة المراهقة هي فترة تخبط الإنسان، بكون بيستكشف فيها حاله وبوقع فيها بأخطاء وبتعلم منها، وبكل درس بتعلم. على فكرة أثر أي شيء بتعمله بهاي المرحلة ما حتشوفه هلأ، حتشوفه على كبر، ممكن يكون بعد فوات الأوان. لهيك أنت دائما بحاجة لتوجيه، فما تاخده بحسية، بالعكس راح يساعدك ويوجهك منيح. الأوطان ممكن تمر بمرحلة مراهقة كمان، خصوصاً في البدايات، وقصة نضال رح تكون من بداياتها صراع بين طريقين، مشروعين وفكرتين، كل مرة بتميل الكفة لصالح واحدة منهم. مشروع بشوف إنه الأمور بتنحل بالطرق السلمية، يعني المؤتمرات، رسائل، وفود، واجتماعات اللي بيقدر عليه. ومشروع بشوف إنه القوة ما بتنرد إلا بالقوة، يعني تضحية وصبر ودم وثورات، مثل الثورات اللي شفناها اللي انطلقت في أكثر من مكان، مثل ثورة موسم النبي موسى، وثورة يافا، وثورة البراق، اللي نضال كبر فيها وعرف انه هو المسؤول عن حماية ارضه، وانه الانتداب عليها هو فقط لحماية عدوه مش لحمايته. وكل سنة كانت تمرق كان الوعي بيكبر، وهي الثورات الصغيرة رح تتحول لثورات كبيرة اثرها كبير وانتشارها اكبر. واذا كان نضال طفل فاليوم رح يكبر ويكثر ويصير شعب نضال. هجرة اليهود ما وقفت، سفينة ورا سفينة، وحجة ورا حجة، وكذبة ورا كذبة، عيلة من دولة وعيلة من دولة تانية، ودعم ما بوقف. وخلال بداية الثلاثينات وصل أكثر من 152 ألف يهود جديد، فوق ال 156 ألف اللي كانوا موجودين قبل. وغالبية اليهود الجداد كانوا من ألمانيا، وتحديداً رجال أعمال وأصحاب أموال وتجارة وعلماء. بتخيل صرنا قادرين نفهم شو السبب، صح؟ بدهاش محلل سياسي يشرحها. بالمقابل كانوا الفلسطينيين بيحاولوا يجمعوا بعضهم، فحاولوا يشكلوا أحزاب وجمعيات وكشافة. يعني أبو سالم وجماعته ما كانوا مقصرين، وحتى المفتي الحاج أمين الحسيني كان دعمهم بشكل كبير. ما خلوا طريقة إلا حاولوا فيها، ووصلوا لدرجة إنهم عقدوا المؤتمر الإسلامي العام في القدس برئاسة الحاج أمين الحسيني، وشارك فيه مندوبين من 22 بلد عربي وإسلامي. وصارت قضية فلسطين قضية بيعرف فيها كل العرب والمسلمين. وكمان أسسوا أول حزب في فلسطين وسموه حزب الاستقلال. بيوم من الأيام أبو سالم وأبو نضال قرروا إنهم يترافقوا يضربوا مشوار من يافا للقدس. بدهم يشتروا كم من شغلة من السوق، وبرضه اشتاقوا للأقصى، حابين يصلوا فيه زمان ما وصلوا. وصل أبو سالم وأبو نضال للقدس، ووصلوا البلدة القديمة وللمسجد الأقصى. ما حدا حكى معهم ولا سألهم وين رايحين. لما وصلوا كانت صلاة الظهر لسه مخلصة، فصلوا مع بعض الاثنين جماعة. وبس خلصوا انتبهوا إنه وراهم الحاج أمين الحسيني. كانوا بيعرفوه، كل فلسطين كانت بتعرفه أصلاً. كان الشيخ أمين جالس وراكي ظهره على عمود من هالعمدان وسارح. راح أبو نضال وأبو سالم سلموا عليه وسألوا أبو سالم: مالك يا مولانا، حاسس هموم الدنيا فوق ظهرك؟ رد عليه وقال له: الحمد لله بكل خير، بس البلد والله ما هي بخير. أبو نضال هز براسه وقال له: والله يا شيخ البلد همها بهد جبال، الشعب هيو بناضل وبكافح، بس الموضوع شكله أكبر منا. أم أبو سالم حكى كمان: والله يا حج ما احنا مقصرين، بكل الطرق بنحاول بنحكي للشعب، بنحاول نحكي مع العرب، نبعث رسائل لبريطانيا، وبنشارك بالوفود، بس جد بتحس إنه اللي بيصير أكبر منا كلنا. رفع الحج أمين الحسيني عينيه وسكت، وأبو نضال وأبو سالم بيستنوه شو رح ينطق. حكى لهم: كان في عنا أمل لكنه طار مع الزمن. كل اللي بنتعذب فيه وكل آلامنا اللي بنمر فيها محسوب حسابها ومدروسة، فيش أمامنا غير الشهادة. وسحب حاله ومشي لبرا المسجد. وأبو سالم وأبو نضال صفنين ببعض. شو الكلمة اللي حكاها الشيخ؟ هو أكثر واحد كان بيحاول يحل الأمور بشكل سلمي. إذا المفتي أمين الحسيني هيك حاسس، شو ضل؟ أبو سالم وأبو نضال خلصوا المشوار وشروا أغراضهم وروحوا على البلد، وما فتحوا تمهم ولا بكلمة. الشعور اللي كان شاعر فيه الحج أمين ما كان استثناء عن شعور كل أهل فلسطين، والاحتقان في الشعب كل ماله بزيد. وبشهر أكتوبر سنة 1933 قررت القيادات السياسية تعمل تصعيد، فطلعت مظاهرة كبيرة. طلعت الأولى في القدس، وبعد كم من يوم طلعت الثانية في يافا. وبهدول اليومين صار في إضراب كبير في كل فلسطين. بس طبعاً السلطات البريطانية قمعت الإضراب والمظاهرات بالقوة، لدرجة إنها قتلت 35 فلسطيني. يا عمي مظاهرة عادي القتل هو. واحد من هدول الشهداء في مظاهرة يافا كان موسى كاظم الحسيني، اللي حكينا عنه في الحلقة الماضية، وكان بتزعم المؤتمرات وبيحاول يحل الأمور بشكل سلمي. قتلوه عمره 81 سنة، وكان واحد من أبرز الشخصيات الفلسطينية. واستشهاده كان بعد فترة بسيطة من المظاهرات بسبب الضرب اللي أكله من قوات الأمن البريطانية. رغم كل هذا الضغط استمرت محاولات الشعب الفلسطيني السلمية لتحقيق أهدافه. كل اللي بدهم إياه إنها توقف الهجرات اليهودية، وإنهم يقدروا يحكموا حالهم بحالهم بدون تدخل بريطاني. وفي بداية سنة 1935 عقد أول مؤتمر لعلماء فلسطين، وبرضه كان برئاسة الحاج أمين الحسيني.
وكان أهم قرارات هذا المؤتمر إصدار فتوى بتحريم بيع الأراضي لليهود. وبعد كم من شهر الحاج أمين الحسيني أسس الحزب العربي الفلسطيني. والله الحج ما كان مقصر فيهم من أي جهة، مش من قليل كرهوه يعني. كثر الضغط بولد الانفجار صحيح، لكنه بنفس الوقت بعطي خبرة للناس اللي واقعة تحت هذا الضغط لحتى تلاقي حلول مختلفة عن اللي مشيت فيه. ومرات بيجي الحل من ناس خارج المحيط اللي بيكونوا فيه هدول الناس، لكن بيجمعهم نفس الهم، وهذا الهم بينطبق على شخصية أتوقع ما حدا بالعالم ما سمع فيها. اسمه الأول عز الدين مش راح أقدر أكمل كل الاسم، بلاش عندي في الفيديو من اليوتيوب. الشيخ أصله من سوريا، حارب الانتداب الفرنسي وما قصر فيهم، ففرنسا حكمت عليه بالإعدام، لكنه قدر إنه يهرب منهم وراح لحيفا، وصار يخطب في مسجد الاستقلال ويشجع الناس على مقاومة الاحتلال. وكان دائما ينشر فكرة بين الناس انه هذا الاحتلال ما بينفع معه الا القوة. والشيخ ما كان بس بنظر على المنبر بيحكي للناس اعملوا وسووا، بل كان هو اول واحد بنفذ الكلام اللي بيحكيه، وما كان خجلان انه من بلد تاني ولا يا غريب اقعد اديب، ولا حتى اهل البلد كانوا بينظروا له هالنظرة. والله يا اخي ايام زمان غير، والله غير. الشيخ عمل تنظيم سري وسماه حركة الجهادية، والبداية كانت ب 200 شخص منتظمين معه و800 مناصر، واشتغل 10 سنين بشكل منظم وسري. كان عامل لجنة للدعوة للثورة، وجمع المتطوعين، ولجنة تدريب عسكرية سرية بالجبال، ولجنة متخصصة بالتموين، ولجنة للاستخبارات وجمع المعلومات، ولجنة للعلاقات الدولية والخارجية. الفكرة الرئيسية كانت عند الشيخ إنه بده يخلي حيفا مستقلة بالمقاومة المسلحة، ويعلن منها حكومة مستقلة باسم فلسطين، وشوي شوي ينتقل للبلدات المجاورة. لما وصل الخبر لأبو نضال كان راح يطير عقله، كان نفسه من زمان يشارك بإشي حقيقي يخدم البلد ويساعد بحمايتها، وهذا الإشي تحقق بالنسبة له لما وصلوا طلب للالتحاق بكتائب الشيخ، لأنه عرف إنه عنده خبرة كويسة بتحريك الناس. وفعلا جمع 10 شباب من القرية وبلشوا تدريب بالجبال. بيوم من الأيام هم بتدربوا مرت دورية صغيرة فيها ضابط إنجليزي وضابط يهودي. فالمجموعة اللي كان فيها أبو نضال كان فيها شاب متحمس، بس للأسف كان حماسه زيادة عن اللزوم ومش متعود على فكرة طاعة القيادة. فالشاب لما شاف الدورية مارقة قدامه تحمس وأطلق رصاص على الدورية وقتل ضابط يهودي. صحيح إنه كان في إنجاز فردي، لكن هاي الحركة البسيطة كشفت الخلية وأثارت انتباه اليهود والإنجليز، فأرسلت تعزيزات للمنطقة، وهيك انكشف شغل الشيخ كله. وصار في تخبط لأنه ما كان في اتفاق على كشف باقي المجموعات، لكن بريطانيا حشدت قواتها وبدأت تقصف المناطق الجبلية اللي كانت تتوقع بوجود مجموعات مسلحة فيها. صمدت القوات كم من يوم، وبيوم 20/11 سنة 1935 حاصرت القوات البريطانية الشيخ عز الدين في قرية يعبد قرب جنين، وكان معه 15 فرد مجاهد، فطلبوا منهم الاستسلام، فرد عليهم بجملة الشهيرة: إنه لجهاد نصر أو استشهاد. استمر القتال لمدة 6 ساعات حتى آخر رمق، وفي نهاية المعركة استشهد الشيخ، واستشهد معه أيضاً أبو نضال. نضال كان عمره 18 سنة لما وصلوا خبر استشهاد والده، رفع راسه فوق وحمد ربه، حس حاله انولد من جديد، صار اسمه نضال ابن الشهيد. كان يسمع عن كثير شهداء قبل، بس هاي أول مرة بيكون حدا بيقرب له بيستشهد. ومين؟ أبوه، مش أي حدا، اللي كل القرية بتفتخر فيه، والشهادة زادت فخر على فخر. ومثل ما كان خبر استشهاد عز الدين حزين على كل فلسطين، برضه كان خبر استشهاد أبو نضال حزين على كل أهل قريته بيافا. ونضال استلم الراية من بعد أبوه، وأخذ عهد على نفسه إنه ما يترك طريق الجهاد، فإما النصر أو الاستشهاد. وبحسبة الاحتلال البريطاني هو كان شايف إنه قضى على أهم ثوار موجودين، وإنه قمعوا المظاهرات والوقفات، واعتقاده لمئات الشباب إنه خلص الأمور رح تستقر إله. لكن حسبتنا أرض فلسطين غير، وكأنه الرجل اللي بيخلص مهمته بسلم الراية لرجل بعده. فكان استشهاد الشيخ عز الدين بداية لانطلاقات جديدة، فظهرت قيادات جديدة مثل عبد القادر الحسيني والشيخ فرحان السعدي، وكتائب الجهادية تحول اسمها لكتائب الشهيد عز الدين، واستلم قيادتها الشيخ فرحان. وخلال 5 أشهر فقط أعلنت الكتائب اندلاع الثورة الفلسطينية الكبرى، وهي أول مرة كانوا مستعدين إلها. مش بس الكتائب، حتى الشعب. فالنضال أصبح قرار شعبي، وأعلن أبناء فلسطين الإضراب العام في كل البلاد. أما الأحزاب السياسية فالشيخ أمين الحسيني وحدها كلها تحت اسم اللجنة العربية العليا، وحدت مطالبها بالاستمرار بالإضراب حتى إنشاء حكومة فلسطينية وبرلمان منتخب، ووقف الهجرة اليهودية، ومنع بيع الأراضي لليهود. لكن بريطانيا ما استجابت، والشعب قرر الصمود، فاستمر الإضراب لمدة 178 يوم، يعني تقريباً 6 شهور، وتم اعتباره أطول إضراب شعبي في التاريخ. بس الإضراب ما كان فرصة للقعدة بالدار أو طلعة رحلات مثلاً، الإضراب كان يعني نزول الشعب كله للميدان. الكل صار جزء من الثورة،
عشان هيك سميت الثورة الفلسطينية الكبرى. والكتائب أعلنت الاستنفار العام، فبدأت تدمير الطرقات العسكرية وطرق المواصلات، وبدأت بهدم الجسور ونسف المراكز اليهودية والبريطانية. ووصلت كثافة العمليات اليومية لمعدل 50 عملية في اليوم، وكثرة العمليات الفردية أو حتى الجماعية اللي بتعملها الخلايا. نضال كان في له اثنين من أعز أصحابه، ناصر ومعتز، هيك نمريد وزي ما بيحكوها حاملين روحهم على كفهم. اجتمع معهم في ليلة من هالليالي على شط بحر يافا، وإيه يا بحر يافا، شو ما أوصف لكم جماله ما بخلص. المهم نضال حكى لأصحابه قصة سرحان، شاب في منطقة بيسان أسس فصيل مسلح، وكانت مهمته الرئيسية عمل عمليات من إخراج السجناء السياسيين والاستيلاء على الأسلحة. وكانت واحدة من العمليات النوعية اللي عملها هو الشباب اللي معه إنهم استهدفوا القطار اللي كان بنقل إمدادات للجيش البريطاني، وسكبوا الشحمة على سكته عند واحد من المنعطفات، فدهورت 3 مقطورات واستولى الثوار على البضائع والأسلحة. نضال قعد يقنع ناصر معتز إنهم ينفذوا مثل هاي العملية في يافا، وطبعاً الشباب بدهاش مين يهويلها. اتفقوا على التفاصيل، وتاني ليلة بالضبط كانوا الشباب الثلاثة مجتمعين بالمكان المتفقين عليه في قرية السافرية على الطريق بين اللد ويافا. اختاروا 3 أماكن متفرقة، معتز حط الأسفين بين الفواصل، ناصر حاول يخلع أجزاء من القضبان، أما نضال فزرع الألغام في السكة. صبروا ساعة زمن، 2 3 ولا القطار شرف بجر 6 عربيات ومحمل ببضائع، طبعا عارفين لمين هاي البضائع. ولما وصل المكان المحدد بوم، انفجار، وانقلب القطار بعرباته ال6 اللي استولى عليها الشباب ووصلوها للكتائب. وقيمة البضائع قدروها ب10,000 جنيه، والشباب عادت إلى قواعدها بسلام. ثاني يوم أبو عارف كان مغطي الخبر ونشره بجريدة فلسطين. أما القوات البريطانية فاقتحمت قرية السافرية بتدور على الشباب وعلى البضائع، بس ما حصلت على شيء. بح. نضال اعتبر هديك الليلة ميلاد جديد بالنسبة له. أما سرحان فانتشر خبر استشهاده بعد أسبوعين. الثورة ظلت مستمرة، والثوار ازدادوا قوة، والإضراب لساته مستمر، والحياة متوقفة، والمعارك مشتعلة في معظم مناطق فلسطين، لدرجة إنه بريطانيا بلشت تحس إنها حرفياً على وشك إنها تفقد السيطرة، فعملت حركة. صحيح إنها كانت أول مرة بجربوها لكن نجحوا فيها، ويبدو إنه هالحركة دائماً بتنجح. طيب شو بتتوقعوا الحركة اللي وقفت الإضراب وأنهت الثورة؟ هاتوا نعطيكم خيارات. إنه الشعب الفلسطيني عرف مصلحته وفك الإضراب بحاله؟ لا. إنه اعتداءات القوات البريطانية والعصابات اليهودية زادت والشعب استسلم وصار في شهداء فقرروا يفكوا الإضراب؟ برضو لا. أختصرها عليكم، تم فك الإضراب بناء على نداء وطلب من ملوك وأمراء العرب، وبعثوا رسالة لقيادة الثورة وللشيخ أمين الحسيني واللجنة العربية العليا، حكوا لهم فيها: لقد تألمنا كثيراً للحالة السائدة في فلسطين، ندعوكم إلى الإخلاد، إلى السكينة، حقناً للدماء، معتمدين على حسن نوايا صديقتنا الحكومة البريطانية ورغبتها المعلنة لتحقيق العدل في فلسطين. بتعرفوا شو خطورة هاي الخطوة؟ المحللين السياسيين بيحكوا لو إنه الثوار ما ردوا على حكام العرب واستمروا في ثورتهم بنفس الوتيرة كان قضوا على الوجود اليهودي والبريطاني، بس المساكين كان أول خنجر باكلوه بظهرهم وما كانوا بدهم يكسروا الإجماع العربي، خصوصاً إنه كان في ضغط عليهم إنه في لجنة تحقيق ملكية بريطانية اسمها لجنة بيل بدها تدرس أسباب الإضراب وتحاول تحل المشاكل، فلازم هاي اللجنة عشان تشتغل شغلها تكون الظروف مناسبة. بينفعش تكون الدنيا قايمة قاعدة فبنمون عليكم وقفوا هالثورة ووعد إلا نجيب لكم كل حقوقكم. وهي الحركة كانت في الحقيقة أول تدخل عربي رسمي بمسار القضية الفلسطينية. لجنة بيل قعدت تدرس الحالة الفلسطينية 8 أشهر، بعديها طلعت بقرارها العظيم. شو هو بتتوقعوا؟ اقترحت تقسيم فلسطين بين العرب واليهود. شوفوا على الخريطة كيف التقسيم كانوا مسيطرين على المناطق الشمالية والساحلية لفلسطين، والقدس كالعادة منطقة متنازع عليها، بس هالمرة ماطينها وشابكينها بتل أبيب اللي بهداك الوقت يا دوب كانت كم من مستعمرة زراعية صغيرة، وباقي المناطق للعرب. هذا كان مشروع لجنة بيل. إيش هالإبداع، إيش هالإنسانية، إيش هالتفكير اللي خارج الصندوق. زقفة يا شباب. إحنا لمتى حنضل ساكتين؟ على مين بدكم تعتمدوا؟ على بريطانيا اللي سلمت بلدنا، ولا على رحمة اليهود اللي ما بيحسبوا لنا حساب، ولا على قرارات الحكومات العربية اللي بتطفي ثوراتنا؟ يا شباب إحنا ما إلنا غير بعض، إحنا أولاد الشهداء والأسرى والمبعدين، إحنا شعب النضال والتضحيات والصبر، وما بنمن على حدا. هذا الإشي، هاي أرضنا وهذا قدرنا، بدنا نموت في سبيلها. هذا كان كلام نضال لشباب القرية بعد ما لف على بيت واحد فيهم وجمعهم في البيارة مثل ما كان أبوه يعمل، ومثل ما الشعب الفلسطيني كله عمل لما قرروا الشباب يتصدوا بحالهم للظلم اللي واقع عليهم، للظلم اللي واقع عليهم وعلى بلدهم،
وتوزعت الشباب بين الكتائب. شعر الشعب الفلسطيني بالخذلان وحس بالفرق الكبير بين طموحه بوطن حر مستقل وبين المكيدة اللي قاعدة بتدفعه إلها بريطانيا. بس الموقف العربي ما كان يلاقي له تفسير. كيف الأنظمة الجديدة بتدفع للتهدئة أو الهدنة بتنسيق مع بريطانيا وما بترفض قرار التقسيم، بس بالمقابل كيف بتكون أعداد المتطوعين من الدول المحيطة ما بتوقف؟ أجا كثير متطوعين من الأردن وسوريا ولبنان حتى العراق، أجوا هدفهم الجهاد لنصرة فلسطين. يعني واحد زي فوزي القاوقجي من لبنان دخل فلسطين معه 150 مسلح من الدول العربية. طيب بتقول لي العمل الفردي، تعال شوف العمل الجماعي. شوف مثلا شو عملت العشائر الأردنية لما قررت تدعم الثورة وعملت مؤتمر العمد سنة 1937. وشو كانت قراراته؟ منع دخول اليهود إلى الأردن، إيواء وحماية الثوار الفلسطينيين، ومساعدة الشعب الفلسطيني بالسلاح والمال والمؤن. وأيضاً التحق 100 متطوع من أبناء العشائر بالثوار الفلسطينيين. على فكرة هذا المؤتمر كان قبل ما يطلع مقترح التقسيم، فما بالك لما طلع. فلسطين كلها رجعت تثور، وما كانوا الفلسطينيين لحالهم، بل كان العرب المتطوعين معهم. وفي طليعة الثوار كانت الكتائب، بتعرفوها أنتم، اللي أعلنت الجهاد ومعها كتائب عبد القادر الحسيني. وعرفت هالمرة من مين بدها تنتقم، واستطاعت تغتال الحاكم البريطاني في الجليل لويس أندروز. طبعا هذا مش حدث بسيط ولا هي شخصية قليلة، فبريطانيا انجن جنونها وعرفت مين وراء هاي الحركة، فقررت الانتقام من قائدها الشيخ فرحان السعدي، فاعتقلته وأصدرت قرار بإعدامه. وفعلا أعدمته شنقا واستشهد وهو صايم وعمره 80 سنة. شو أحسن مكافأة ممكن ياخذها المجاهد غير الشهادة؟ الإجراءات البريطانية ما وقفت هون، كمان حاولت تنتقم من الطرف الثاني القوي الحاج أمين الحسيني، فأصدرت السلطات البريطانية قرار بحل اللجنة العربية العليا، وحلت كمان المجلس الإسلامي الأعلى، وحاولت اعتقال الحاج أمين الحسيني، لكنه قدر إنه يهرب للبنان وكمل قيادة الثورة من هناك. بس تخيلوا إنه البريطانيين في إجراءات قمعهم وانتقامهم وصلوا لدرجة إنهم يعتقلوا 4 أعضاء من اللجنة العربية العليا ونفوهم، تخيلوا لوين؟ لجزر سيشل في نص المحيط الهندي. سيشل مرة واحدة إحنا هاي الأيام ويلا نعرفها، أنا مش عارفها. مين كان سامع فيها بالثلاثينات أصلاً؟ السؤال القوي هون، شو كان دور اليهود؟ معقول كانوا بيتفرجوا وراكنين على بريطانيا إنها بتقوم بالدور عنهم؟ هدول جماعة جايين وحاملين مشروع عينهم وسيعة هالقد، بدك إياهم يركنوا؟ من اللحظة الأولى اللي أجوا فيها على فلسطين كان في مجموعات صهيونية تتولى مهام أمنية مدنية، يعني زي حراسة المستوطنات والدفاع عن الممتلكات اليهودية. ومن أشهر هاي المنظمات منظمة هاشومير، ومعناها الحارس. لما بدأت الثورات الفلسطينية تشتد قررت هاي المنظمات أنها تتحول للعمل العسكري، لأنه كانت شايفة أنه بريطانيا لا يعول عليها وأنهم لازم يعتمدوا على أنفسهم. فتحولت منظمة هاشومير إلى عصابات وسموا حالهم الهاجانا، يعني الدفاع. تلقوا التدريب والدعم من الإنجليز طبعاً من تحت لتحت، أما بعلن فكانت بريطانيا تعتبر العصابات الصهيونية عصابات إرهابية. بالمقابل أنشأت بريطانيا محاكم تفتيشية عسكرية مهمتها كان تفتيش البيوت، وأي بيت فلسطيني بتعثر فيه على سلاح تهدمه وبتقتل الشباب اللي فيه. والله سبحان الله ما أجمل النظام الغربي أبو دبل ستاندردز. ومع اندلاع ثورة 36 وصل عدد المقاتلين في الهجانة لآلاف المقاتلين، مع إنه كان أساس هاي العصابات القتل والإجرام، إلا إنه اليمين المتطرف من اليهود ما كان عاجبه هذا المستوى، بدهم مستوى إجرامي أكبر، فانشقوا عنهم سنة 37 وأسسوا منظمة الأرجون أو إتسل. هاي العصابة شعارها عليه خارطة فلسطين والأردن، وعليها رسمة بندقية ومكتوب فوقها راك كاخا، يعني بالعبرية هيك وبس، افهموها لحالكم. بالمناسبة الدعم الرئيسي لهي العصابات كان جاي من بولندا، وأصلا بولندا استغلت هذا الموضوع لحتى تشجع هجرة اليهود من بولندا لأرض الأحلام بالنسبة لهم اللي بدهم يفنوا حالهم عشانها. طبعا بولندا كانت المستفيدة من هالموضوع. طيب نرجع للثورة. لما بدأت الأمور تميل لصالح الفلسطينيين وبريطانيا بدأت تفقد السيطرة مرة أخرى، اشتغلت هاي العصابات شغلها بس لأنها عصابات ومش قادرين يوصلوا للثوار. قام شو عملوا؟ توجهوا للمدنيين من يومهم من البداية من اللحظة الأولى، فلا تستغرب بأي شيء بعديها. بس طبعا هذا التصرف ما كان عشوائي، لأنه أصلا تم مناقشة تقرير لجنة بيل ومقترح التقسيم في المؤتمر الصهيوني العالمي في زيورخ بسويسرا. طبعا هذا كان المؤتمر رقم 20، وطلعوا بقرار رفض حدود الدولة اليهودية المقترحة، يعني بدهم تقسيم بس الحدود مش عجبتهم. فعلى المستوى السياسي قرروا يقاضوا الحكومة البريطانية. أما على المستوى الميداني فأطلقوا عصاباتهم وهدفها الرئيسي التخويف بالإجرام. وطبعا بطل الإجرام الأول، مين كان؟ عصابات الأرجون اللي تسلل أحد عناصرها لسوق الخضار جنب باب العمود في القدس،
وألقى قنبلة فاستشهد عشرات المواطنين. وتكررت نفس الحركة بسوق حيفا واستشهد 18 فلسطيني. وكمان أيضاً أخذت جائزة تنفيذ أول عملية بسيارة مفخخة وفجرت سيارتين بسوق حيفا. ووصل الإجرام للمساجد، فألقى أحد عناصر العصابة قنبلة يدوية على مدخل مسجد في القدس واستشهد 10 مواطنين. وتكررت العمليات الإرهابية الصهيونية في الأسواق والمساجد. فعلى سبيل المثال لما قررت تدخل قرية عتيل في قضاء طول كرم وتقضي على الثوار فيها، حصرتها من الجهات الأربعة وجمعت الرجال في مدرسة القرية والنساء والأطفال في المسجد. أما بيوت القرية فإما حرقتها أو دمرتها بشكل كامل. وخلال هاي العملية قتلت 7 رجال واغتصبت 21 امرأة. يا أخي ما حدا فيكم افتقد أبو سالم؟ وين ملوش لا حس ولا خبر؟ غريبة. زي ما أنتم مفتقدينه أهل القرية كمان نفس الإشي، لحد ما أجا بيوم من الأيام ظهر فجأة في القرية والناس بلشت تسأل يا رجل وين كاين مختفي؟ الجواب الوحيد اللي كان بيجاوبهم فيه الحقوني عشان أحكي لكم. ضل ماشي لحد ما وصل لنص السوق في القرية، وقف وخطب في الناس. إحنا صرنا 3 سنين بنحارب أعظم دولة بالعالم ومعاها عصابات يهودية مجرمين وما عندهم أخلاق. قدمنا الشهداء والجرحى وما زلنا صامدين. لهون الأمور كانت تمام، بس فجأة طلع أبو سالم المسالم بخطابه المعهود اللي بتعرفوه أنتم. طيب ما بكفي؟ تعبنا يا عمي، والله تعبنا. بدكم الشعب كله يموت؟ فيش نتيجة. العرب تخلوا عنا واليهود والإنجليز بقتلوا فينا واحد واحد. أهل القرية ما كانوا متعودين على هذا الخطاب، متعودين على النفس الثوري تبع نضال وأبوه. لكن أبو سالم في فترة اختفائه انغسل عقله من البريطانيين، فصار شايف إنه ما في فائدة من الثورة، وأسس فصائل السلام الفلسطينية ودعمته بريطانيا. دعمته بريطانيا بهاي الخطوة. والمشكلة الحقيقية كانت وين؟ إنه هو صدق هذا الدور وصار يهاجم الحاج أمين الحسيني وعبد القادر الحسيني. اتهمهم إنه بيعملوا هاي الحركات للاستعراض قدام العيلة وحتى يشوفوا حالهم قيادات على باقي عائلات القدس والعائلات الفلسطينية. لكن أهل القرية ما تحملوا كلامه وتركوه يحكي مع حاله. بهيك موقف الإنسان الطبيعي ممكن يراجع نفسه ويشوف حاله غلطان، لكن أبو سالم كان مصر ومعتبر إنه بيحكي بمصلحة شعبه. ورغم كل الإجرام والدمار اللي صار إلا إنه الثوار كانوا مستمرين حتى آخر نفس. لكن المعاناة الرئيسية كانت باستشهاد القادة مثل محمد صالح الحمد ويوسف أبو درة وعبد الرحيم الحاج محمد. وإذا بدنا نحكي بلغة الأرقام فعدد العمليات اللي نفذها الثوار من سنة 1936 حتى نهاية عام 1939 فتجاوزت 10,000 عملية. متخيلين هالقوة؟ وبحسب المصادر البريطانية عدد القتلى والمصابين انحسب على مرحلتين. في المرحلة الأولى قبل الهدنة فعدد القتلى اليهود كان 80 وانجرح منهم 300، وقتلى الجيش البريطاني كان 35 وانجرح منهم 165. أما الشهداء العرب والفلسطينيين فكان 193 شهيد وجرح منهم 800. أما في المرحلة الثانية واللي كانت أصعب وأشد فعدد القتلى والمصابين اليهود مع بعض كانت تقريبا 1500 قتيل. أما القتلى ومصابين الجيش البريطاني فكانوا 1800. أما الشهداء العرب والفلسطينيين فكانوا 3000 والجرحى 7000. هاي الأرقام ليش بنذكرها؟ حتى نشوف إنه المقاومة كانت من اللحظة الأولى وحتى قبل بداية الاحتلال الإسرائيلي، وإنه هاي الثورة حرفياً كانت ثورة فلسطينية كبرى وبريطانيا كانت بدها تنهيها بأي طريقة، وضغطت حتى تهدأ الأمور. فتنازلت عن مشروع تقسيم فلسطين وأفرجت عن المبعدين لجزيرة سيشل، بس منعتهم من الرجوع لفلسطين. وعملت مؤتمر بلندن دعت عليه الفلسطينيين والعرب واليهود، لكنه فشل بالوصول لاتفاق. فقررت بريطانيا تتخذ القرار لحالها. أصدرت كتاب بشهر 5 سنة 1939 قررت فيه إنها بترفض تتحول فلسطين لدولة يهودية، لكن بدها دولة فلسطينية مستقلة خلال 10 سنوات يتقاسم العرب واليهود فيها السلطة، وإنه الهجرة اليهودية ما تتجاوز 75,000 شخص خلال هاي ال5 سنوات القادمة. وحطت شرط غريب إنه بعد 5 سنوات تمنع هذه الهجرة إلا بإذن من العرب، وقررت حظر بيع الأراضي في بعض مناطق فلسطين. الفلسطينيين رفضوا هذا القرار الجديد لأنهم فقدوا الثقة أصلاً بوعود بريطانيا، لأنها ربطت استقلالهم باليهود وما صار في عفو عن الثوار المعتقلين والمنفيين. أما اليهود فبرضه رفضوا القرار البريطاني الجديد، بل وحتى تحولت نظرتهم لبريطانيا وبطلوا يشوفوها كحليف حقيقي، وأعلنوا عن برنامج هجرة غير شرعي، بل وبدأوا التخطيط لعمليات اغتيال ضد البريطانيين نفسهم. شوف الوقاحة والتجبر اللي وصلوا له. وطبعاً بريطانيا كانت عارفة مستواهم، فراسلت قيادة منظمة الأرغون المتطرفة وشرحت لهم نواياها، وإنه يا عمي إحنا أصحابكم، وإنه هدول العرب اللي ما بتاخدوا منهم بالعنف بتاخدوا بالسياسة، وإنه شوفوا كيف الثورة هديت. في جزء من أفراد العصابة اقتنعوا وقرروا إنهم يهدوا شوي، بس في جزء بالعكس تشدد فوق ما هو متشدد أصلاً وانشقوا عن عصابة الأرغون وعملوا عصابة جديدة وكانت بقيادة أبراهام شتيرن وسماها على اسمه. واعتبرت عصابته إنه بريطانيا هي عدو حقيقي للمشروع الصهيوني اليهودي. طبعاً والفلسطينيين والعرب تحصيل حاصل،
نضال بطل طفل، صار شاب يعتمد عليه، وصار في حواليه شعب بيسنده، بيعرف التحديات اللي انكتبت عليه، وبيعرف من مين ممكن ينخذل، وكيف لازم ما يضره هالخذلان، وإنه دربه صعب لكن طريق الوصول فيه إما النصر أو الشهادة. هذا هو شعب نضال. السلام عليكم.